السلام عليكم اخواني الناس ديال اليوتيوب اللي كتبعوني. اليوم حاله اجتماعية حرجه جدا كتعيشها واحد العائلة هنا بمدينة سلا. كنفكر ان السيد المتضرر هو اللي غادي يعاود لكم على القصة ديالو والحالة الاجتماعية ديالو، يقدر يوصلها لكم اكثر مني. وكما كتشوفوا الاساس ديالهم هو خارج البيت اللي كانوا فيه، هما الان في الشارع لا معيل، وبالتالي غادي ناخذ كلمة ديال السيد وغادي يوصل لكم الحالة الاجتماعية ديالو. السلام عليكم استاذ. السلام عليكم. اسم كريم ديالك؟ كريم كمال الاشباب. الحالة الاجتماعية اللي وصلتوا ليها؟ الحالة الاجتماعية حرجه، ما عندي ما نعاود لك، ما بقاش عندنا سكن، ما عندناش مأوى، نعيشوا هنا في الشارع معرضين لجميع الاخطار. هضر. معرضين للامراض، المكان متوسخ بزاف، وما هذا الشيء اللي كاين. وتنطلبوا من الناس يدخلوا ويساعدونا ايجاد مأوى قار. كاين شي وليدات؟ نعم، عندي جوج وليدات، متزوج وابو لطفلين. فين هما الوليدات؟ الوليدات البنية ها هي كما كتشوفوا، بنيته صغيرة هي كتنعس في الزنقة، لا عليكم. ولا الابنه الاخرى؟ الوليد مشى للمدرسة كيقرا. كيقرا. اللي يكون في علمكم ان الولد كيقرا، كيتابع الدراسة ديالو رغم الظروف اللي كيعيشها. وكيفاش كنتو ساكنين في شي دار وخرجتوا؟ كنا ساكنين في شي دار، ما تمكناش نديو الواجب ديال الكراء وخرجنا. اش كتطلب من الناس المحسنين، الناس المهتمين بالحالة الاجتماعية ديالك؟ نطلب منهم يساعدونا ماديا او معنويا. والحالة الصحية ديالك كي دايرة استاذ انت والسيدة ديالك؟ الحمد لله، انا عندي اعاقه حركية. فين على مستوى الرجل؟ على مستوى الرجل اليمنى. كما كتشوفوا السيد من ذوي الاحتياجات الخاصة. نعم، انا سبق لي دفعت طلبات للوزارة المعنية بالقطاع ديال المعاقين، لكن ما كاينش جواب، ما كاينش اجابه مقنعة. انت طالب محسنين دابا بمأوى؟ نعم، طالب محسنين بمأوى وبأجرة شهرية بمعين أو لا شي مشروع. نعم، ان شاء الله. تنطلبوا منكم نتوما عافاكم بالله عليكم، الناس اللي شفتوا معايا هاد la vidéo، هاد العائلة منكوبه هي هنا ما لقياتش فين تخبى من البرد والحر. كما كتشوفوا هنا الاساس ديالهم كان محطوط في الشارع، وخرجوهم الناس اللي كانوا ساكنين عندهم لانهم ما خلصوش الواجب الشهري وخرجوهم من برا. كما كتشوفوا في هذه الحالة المزريه جدا. هذا حي الذهب القريب من تبريك سلا، القريب من العاصمة الرباط. كما كتشوفوا هذه هي العائلة المنكوبه. بالله عليكم المحسنين، غادي نخلي رقم الهاتف هنا في الليل، حاولوا تعيطوا للسيد هذا، الهاتف الشخصي ديالو، والله لا يخيب اجر المحسنين. شكرا جزيلا والى اللقاء.